هنجيك من الاخر. كنزور المقبره مره مره وكنقول شوف من هنا واحد 100 عام حتى واحد على الكره الارضيه ما غيبقى عارف شي واحد سميتو ياسين الصادقي. حلا عمري ما كنت غيعرفني سيدي ربي والكتاب صافي. هاد الفكره عرفتي هاد الفكره اللي كبرتيها في عقلك غتشد الارض يا خويا غتشد الارض. حنت شنو حنا هازين لا معنى بزاف د الحوايج كنت قاعد الواد وكيفاش كتحط الفكره في عقلك كتقول غندير 60 عام غادي نموت 60 70 هذا هو لا موين ديال لاش الا طول لي سيدي ربي في العمر غنشوف مشيت في حالاتي. الجينيراسيون الاولى اللي تحت مني ديال ولادي غيعقلوا عليا دوزيام جينيراسيون شويه تروازيام حتى واحد عاقل على شكون هو ياسين الصادق. غتولي تسول انا دابا كنسول على شكون هو جدي الخامس حتى واحد في الفاميلا ما عارف كنيتو ما عارف سميتو. جدي الرابع باقى سميه كي جدي الخامس مشى شكون عارف انجازات شنو دار شركه واش دار شي بيع شي بيع شي صرا يقدر يكون عنده انجازات خياليه كاين واحد ما عقلي مشى مشى يكون عنده مثلا واحد البلاد كثار يقدر يكون عنده مثلا واحد نسى نسى فهمتي. يعني فاش كتسوق هذه الفكره مزيان وكتامل فيها بواحد بواحد فهمتيني بواحد الطريقه عميقه كتقول شكون انا في ملك الله فهمتي شكون انا في ملك الله. وكنرجعوا للاول فاش دوينا في نظام الاعتقاد غير هاد شكون انا في ملك الله الا دخلت في نظام الاعتقاد راك في امان راك بخير فهمتيني. هو المجهود كيبقى ديما طن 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 حيت كيقول لك النفس كتبغي تخرج وانت كدير لا سلاي كترجعها كتبغي تخرج عاوتاني. داك داك الصراع مع النفس ديالنا الى الممات الى الممات ما كيساليش فهمتيني. نقدر نكون دابا فيها لا غرور لا والو ليغو ديالي اندر تشيك بخير فهمتيني. ندوز واحد سيمو ندير شي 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 شي, شي, شي انجاز خيالي يطلع ليكو دونك شنو خصني ندير نربي والدي البابا. كاين واحد ليكزومبل ديال الشيخ الشعراوي الله يرحمه مسكين كان مشى لواحد لا فاكولتي وشدوا الشباب بداو بداو كيلوحوه في السماء فهمتيني وكيبزلوا فيه والعظمه ديال الشيخ الشعراوي وفرحانين به وكل شيء. فاش حطوه ويهرب عرفوا فين مشى فاش شبعوا لقاو دخل الطواليط كيف كيغسل فيهم كيقول استغفر الله العظيم وكيغسل في الطواليط. علاش حس بالنفس ديالو بدات كتكبر شوف انا الناس كيفاش كيتعاملوا بيا كيلوحوا لي في السماء اش فهمتي بغيت نقول لك. دونك شنو بغى يدير بغى يربي نفسه شكون انا في ملك الله شكون انا في ملك الله عبد ربي الضعيف خلاصة القول برافو الله يلا برافو. شي ما يقولش لي كنمشي للمقابر صافي صافي ايغو ايغو ماشي غير كتهبطوا ايغو جات قتلوه هنا صافي اخويا صافي بان راه اكزاكتو ما غتي واحد ما غيدي معاه شي حاجه اكزاكتو.